توته، انا احبك. Okay، خلي اسال صديقتي. يقول لي احبك، شو اقول له؟ قولي له خلي يتقدم لك. Okay. إيه، موافق، اليوم اتقدم لك. يقول لي موافق، شو اسوي؟ موافق؟ ايه. قولي له خلي يطلعك يوميه. يوميه؟ يوميه. Okay. إيه، okay، موافق. اول خلي اسال صديقتي. يقول موافق، طبعا طلعت يوميه، شو اقول له؟ حلو، لا عاد قولي له انا وصديقتي نطلع يوميه، يلا. لا لا، لهنا بس، احنا نطلع وحدنا، شنو تطلع صديقتك ويانا؟ ها، ما تطلع ويانا؟ لا عاد اوقف، خلي اسالها. يقول لا، ممنوع، لازم نطلع وحدنا، شنو صديقتك تطلع ويانا؟ حلو حبيبتي، خلعي. يعني ارفضه؟ رفضيه. ارفضه؟ شوف غير اللي بعده. اللي بعده. اللي بعده. صديقتي تقول انت مرفوض، احنا ما نريدك، يلا. ليش؟ 5, 4, 3, 2, 1, engage.